كنقول لكم ناعس على جنب الراحه، والله يا الاخوان لا ناعس على جنب الراحه. تليفون بمليون ديال سامسونج غنهبط ليه الثمن، انت ما كاينش الغلا. 10000 درهم، 9000 درهم، هادشي ما عنديش انا. هاي S22 Ultra، ضرب لي على ال S21 Ultra، اللوينات ديالها 4950. انا لينا من تليفونات ديال والو. ال S22 Ultra حبيبي في اللوينات عمرك شفتيهم في حياتك. شو النقا كي داير، شوف شوف، بلاش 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 نطربك اخويا. انا شوف ليا، شوف ليا، شوف. ها الكحل، الحمر، ال gris، الخضر، شو هاد الابيض هذا، شو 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 النقا، شو النقا، شو النقا، وتزومي لي على البياسه، شو النقا، شو ال connecteur، شوف شوف شوف. هانا 12 جيجا في ال RAM، processeur Snapdragon 8 génération 1، 3 جيجا هرتز، 256 جيجا، deux cartes. الاخوان هذه version ديال الميريكان، ماشي اي version، فيها كارطه وفيها ال eSIM. شو اللوينات، واش عمرك شتي هادشي بي في ال S22 Ultra؟ انا ال S21 Ultra، Snapdragon 888، انا شوف معايا، اللهم بارك، 12 جيجا في ال RAM وكاينه 16 جيجا في ال RAM. عمرك شتي ال S21 Ultra 16 جيجا في ال RAM؟ هذه الاخوان راه سامسونج S21 Ultra. ضرب لي على اللوينات، هاد اللوينات الاخوان انا عمرني شفت هاد اللون في ال S21 Ultra. هذه راه ماشي incassable، original، version limitée. كيجي فيه ال carbon fiber من هنايا، ها هو هذا الكربون، شوف شوف شوف، كامل كربون. هنايا كذلك. شو هاد اللون هذا؟ ما هو كحال، ما هو كرونه، ما هو شو اللوينات كي دايرين اصاحبي. ترى ما يمكنش، ترى ما يمكنش، ترى ما عندهاش الثمن. هاد ال S21 Ultra ما عندهاش الثمن. هانا هانا ها ال gris المعشوق، هانا شو السلعة كي دايرة. هانا اخوان راه ما تنجيش تنقول تنتحدى اي واحد في المغرب. هذا ال stage الاخر ديال التليفونات، S21 Ultra ما تلقاش اختها في السوق، ما كايناش. كاينه 128، 12 جيجا في ال RAM، كاينه 256، 12 جيجا في ال RAM، وكاينه 512 جيجا و16 جيجا في ال RAM، وكاملين ميريكان، deux cartes SIM، يعني كارطه و eSIM، و version Snapdragon. هنا Snapdragon 888 الخيال العلمي، وهنا Snapdragon 8 génération 1، 3 جيجا هرتز. اقل حاجة في ال RAM هنا 12 جيجا، واقل حاجة في ال processeur Snapdragon 888. بلا ما نهضروا على ال dynamique AMOLED، 120 هرتز، 5000 ملي امبير. شوف مواصفات راه ما غنهضرش عليهم، راه يكفي نقول لك S21 Ultra، S22 Ultra، راه كتكمل من راسك. اهم حاجة ال garantie ديال الكترو السلام، راكم عارفين الاخوان، بياسه كدا كانك شاري جديد، اللهم بارك، واحسن ثمن في المغرب. S21 Ultra ابتداء من 4950 درهم، 256، 12 جيجا في ال RAM 5599 درهم. بالنسبة للناس اللي بغاو 16 جيجا في ال RAM و512 جيجا اللي كتباع ب 6800، 6500، 5899 درهم. quantité الاخوان راه محدودة ومحدوده بزاف، راه total كامل كاينه تقريبا شي 30 قطعه. ال S22 Ultra جي اخويا تعزل اللون اللي بغيتي، بغيتي ال gris، بغيتي الخضر، بغيتي الابيض، بغيتي الشيبي، بغيتي الاحمر، بغيتي هذا ال orange، بغيتي ال noir. اللي تنضمن لك اخويا النقا، النقا ديال الجديد. هذا النقا هذا راه ماشي عادي. S22 Ultra الثمن ديال هاد النقا وهاد les couleurs غتلقى ب 7500، 7800 درهم. كنهضر على النقا ديال الجديد، كنهضر على version Snapdragon، version américaine، الظهر original بال IMEI ديالو، بال garantie ديالو، 7299 درهم. يعني 7299 درهم راه ما تحلمش ب S22 Ultra Snapdragon américain بهذا النقا هذا، 7299 درهم. المحل ديال الدار البيضاء اناسي، مشروع السلام جوج، وابتداء من 6 العشية غدا ان شاء الله غتكون حتى في المحل ديال مراكش، شارع عبد الكريم خطابي، en face مع station اولا. تبارك الله عليكم.